عسلامة ومرحبا بكم، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. اليوم ندير لكم une vidéo خفيفه، نديرو une soupe. هاد la soupe انايا نحبها، خفيفة وما فيهاش بزاف les ingrédients ودقيقة طيب، et surtout دراري، les mamans اللي عندهم دراري ما ياكلهمش القرعه، la courgette، بربي ان شاء الله avec cette soupe يعودوا ياكلوها لكم. Alors واش فيها؟ فيها حبه بصله كبيره، انايا ما عنديش كبيرة donc درت زوج صغار. فيها bien sûr القرعه، انايا هنايا عندي 2 4 6، ست حبيبات ماشي كبار بزاف، يعني توكل à peu près واحد 8 personnes. عندي un beau bouquet نتاع معدنوس، وعندي هنايا fromage blanc، هنايا درت كيري ou sinon n'importe quel fromage blanc، bien sûr الزيت et les épices. اللي عنده وريقه رند يدير وريقه رند، انا اليوم ما عنديش. يلا tout de suite نبداو. نديرو نشعلو على النار، نديرو شوية زيت ماشي بزاف، نديرو هذاك البصل وهذيك القرعة en même temps parce que نعاودو نرحوها à la fin، نرحوها بال bras mixeur. دوك نديرو البصل والقرعه والمعدنوس tous en même temps يتقلاو هكا bien، وندير لهم شوية تاع الماء حتى ما بين الطيب. surtout القرعة الا قطعتوها رقيقه، des rondelles رقاق، تمتم طيب يا ربي un quart d'heure طيب. Donc يلا بسم الله نبداو. نجيب انايا الموس مع la planche. Donc même البصل تقطعوه n'importe comment parce que راح ترحوه، mais toujours نقول قطعوه دقيق باش تمتم يتقلى لكم. La soupe انا نقول c'est bien تكون في الدار، soit صيف soit شتا، شتا un peu plus que صيف، mais il vaut mieux تكون في الدار. زمان الشتا bon نفطروا على 12 ولا على الوحدة، بالك نشربوا قهوتنا جواهي 4 5، تمتم 5:30 يأذن المغرب، يزيد tout de suite après يأذن العشاء. Donc après العشاء مازلنا بهذاك le goûter، مازلنا شبعانين. Donc وشنو؟ Une petite soupe وحنايا لا تعشينا bien ونرقدو bien، يجونا ضياف هاي عندنا la soupe، parce que la soupe تقعد 2 jours 3 jours. يجونا ضياف نقص شوية الفرنو، نزيدو حاجة برك معاها، كي نقلو مقلة بطاطا نكسرو فوقها ولات الدجاج، omelette، une soupe، une omelette، وحنا لا تعشينا مع ضيافنا. و في الصيف ثاني تزكو بها. Donc بحال la soupe الصيله تاعكم تكون شوية كبيرة. Voilà بسم الله. دوكا نزيدلو نقطع هذيك القرعة كانيت. القرعة نجيب موس واحد اخر، انا نقطعها شوية رقيقه لكم باش طيب لي تمتم. شحال ساعة عندنا؟ 6:45، هذيك هي 7، 7:30 نتعشاو، هذيك هي. Les enfants en général ما ياكلوش القرعة، ان شاء الله avec cette soupe يولوا ياكلوها، parce que تجي avec le fromage اللي نديروها لها، نديروها لها la soupe à la fin تجي vraiment veloutée، و les enfants ما يفيقوش même pas بلي قرعه. Même المعدنوس اللي ديروه، ديروا un beau bouquet. OK un beau bouquet، mais لازم يكون un bon bouquet. حاب يقول هكذا رطعه تكون مليحة. Les épices ما فيها والو، ملح، فلفل الكحل، وندير على راس مغرفه قرفه. Donc نجيب شوية ملح، نزيد فلفل الكحل. الملح ما نكثروش بزاف parce que نديرو لها fromage. ما الفلفل الكحل ما تكثروش بزاف. نزيد vraiment un tout petit peu قرفه، تقدروا تستغناو عليها، انا نحب القرفه vraiment شوية برك. خلوها تقلى شوية، نزيدو لها هذاك المعدنوس. هذا مكان. دوك ندير لها الماء ونخليها طيب. كي نشوفوا هذيك القرعة خلاص دخل لها الطياب، نجيبوا هذاك ال bras mixeur ونرحيوها، نديرو لها ال fromage. انا هنايا عندي 2 4 6 كيف كيف 6 6 حبات قرعه، 6 حبات fromage. Donc il vaut mieux fromage frais هكذا، mais bon اذا ما عندكمش n'importe quel fromage هذاك à tartiner ولا معليش، mais le Kiri يخرج معاها très bien. نتقلى برك شوية البصل، نرقوها، نديرو لها الماء. نغطو هذيك la soupe الخضرة هكذا. De toute façon même كي نرحيوها الا شفناها ثقيلة نزيدو لها شوية تاع الماء، mais هكا ما نديرولهاش بزاف الماء باش تم طيب à peine تتغطى هذيك الخضرة. نغطيو عليها ونخليوها يلاه كي طيب نولي لكم. انايا خلاص هذيك القرعة طابت، ça m'a pris 15 minutes parce que شفتوا هذيك كيفاش قطعناها رقيقه. Donc ça m'a pris 15 minutes. À ce moment-là واش ندير؟ نرحي، ندير هادوك le Kiri اللي كنت وجدتو، نديرو لداخل ونرحي بال bras mixeur. نتوما اذا درتو هذيك الوريقه نتاع الرند ما تنساوش تنحيوها، ولا ما درتوش كي حالتي خلاص. Oups. نرحيها، ما زدتلهاش الماء، دوك نوريها لكم دقيقة. ما زدتلهاش الماء، نفوت نرحيها ومن بعد نشوف كيف كيما نحبها. كاين اللي يحبها خفيفة، كاين اللي يحبها ثقيلة. Donc نرحيها d'abord نوريها لكم. Voilà نرحيها ونوري لكم، ما نصدعكمش بال bruit تاع ال bras mixeur. كملت رحيتها، انا واقيلا نزيد لها شوية تاع الماء، راهي بزاف ثقيلة. دوك نوريها لكم، je pense كنزيد لها شوية تاع الماء. ما نزيدلهاش بزاف، ما نحبهاش انايا كي تجي بزاف بزاف خفيفة. Voilà هكا نحبها. نزيد نخليها تغلي شوية على جال هذاك الماء، ندوقها. بسم الله. نزيدها شوية ملح، شوية برك. خفتها على الملح كي درت لها ال fromage، donc خفت نعود ندير بزاف الملح. Voilà نخليها تغلي. C'est bon، هذه هي la soupe تاعنا. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم، et surtout les mamans اللي عندهم الدراري ان شاء الله ولادهم يديروا la paix مع القرعة. Enfin حنا تاني كنا بيناتنا، يعني كنا صغار وما كناش نحبوا القرعة. La plupart ما كناش نحبوا، la plupart des légumes ما كناش نحبوهم. Mais هكذا والله صدقوني داير يكونوا ياكلوا فيها ما يخموش كامل بلي c'est la courgette. Donc ان شاء الله يا ربي سيوها، وكيما نقول لكم انايا ردوا لي بالخبر، قولوا لي est-ce que عجبتكم ولا لا لا. وما بقى لي غير نبقيكم سلامه، وان شاء الله يا ربي نتلاقاو ساعة الخير.